اهدي اهدي يا سماح يا بنتي، مش كده يا حبيبتي. يا ريتني كنت مت قبل ما اشوف اليوم ده. بعد الشر عليكي، مش انت يا حبيبتي اللي طلبتي من مختار ان هو يتجوز عليكي؟ ايوه انا. خلاص يا حبيبتي، لا انت اول واحده ولا اخر واحده جوزها بيتجوز عليها. اساليني انا. ايوه يا ماما، بس ما بستش ولا حاجه. انت عارفه مختار كويس، لولا موضوع الخلفه ده ما كانش يفكر ابدا ان هو يعمل العمله دي. بس مش بالسهل ان اشوفه في حضن واحده تانية. لو بتحبيه وعايزه مصلحته مع الوقت هتتعودي. بعدين مختار ما تحكش عليكي، ما كانش في حضنك وفي نفس الوقت في حضن واحدة تانية. أنا آسفة يا ماما إذا كنت قلبت عليك المواجع. لا يا حبيبتي ولا يهمك، كل واحد فينا بياخد نصيب، وكل واحد فينا زي ما عنده حاجة تفرحه برضو عنده حاجة بتوجعه. بس دي بتوجع قوي. أنا عارفة يا حبيبتي وحاسة بيكي. كل شيء بيطول صغير ومع الوقت بيكبر، إلا الحزن بيطول الكبير ومع الوقت بيصغر، ودي بقى من رحمة ربنا سبحانه وتعالى علينا. يلا يا حبيبتي يلا قومي اغسلي وشك كده وانفضي حزنك، وخلي جوزك بقى لما يجي يشوفك أجمل ست في الدنيا. مالك يا سماح؟ لا ابدا مفيش، انا تعبانه شويه بس. المهم انت كويس؟ طبعا. لا ليه بس؟ كفاله الشر يا حبيبتي. انا ببقى كويس لما اشوفك كويسه، انما لما تبقي تعبانه كده ابقى كويس منين؟ غصب عني والله. والله العظيم والله العظيم ام مجرد حضانه، واول ما تولد هتروح لحالها. صدقيني انا كده كده هكتب الولد باسمك علشان تبي امه على الورق وبالقانون. لا حرام يا سي مختار، ده ما يرضيش ربنا. ربنا عالم بحالنا بقى، واكيد هيقدر ظروفنا. لا انا صحيح ربنا حرمني من الخلفه، لكن عندي مشاعر ولا يمكن احرم امه من ابنها. يا سماح على قلبك الطيب. أنا ممكن أربيه بس يتكتب باسمي؟ لا. إذا كان كده ماشي، يلا فرفشي بقى، ما بحبش أشوفك متضايقة. ربنا يخليك ليا. يخليكي ليا. كويس كده؟ ربنا يحميك من العين ويحفظك من كل راضي قادر يا كريم. متضايقة يا سماح؟ انت شايف ايه؟ انا شايفك بتحبيني اكتر من نفسك. عرفت منين؟ اللي يتمنى الراحة لحبيبه كده، حتى لو الراحة دي فيها جرحه وتعبه ويصر انه يعملها، يبقى اكيد بيحبه اكتر من نفسه. انا كل فداك يا سي مختار، بجد مش هزار. مصدقة حبيبتي، مصدقة. ووعد مني، وعد يا سماح، طول ما فيها نفس عمري ما احب غيرك. مش معنى اني هتجوز تاني اني ممكن اكون احب، لا انا بحبك انت. عارفه ليه؟ ليه؟ لانك جوه قلبي، وقلبي اتقفل عليكي ومفتاحه بين ايديكي. انا بدعي ربنا ليل ونهار ان افضل عايشه جنبك حتى لو خدامه تحت رجليك. ما تقوليش كده، انت ستي وتاج راسي، والعيل اللي هيجي ده يا سماح هيقول لك يا ماما زي ما هيقول لي يا بابا. تمام اتفقنا. اتفقنا. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. صبرني يا رب.
ألف مبروك للعرسين. ألف مبروك يا معلم، ألف مبروك، مبروك يا معلم، مبروك يا معلم، خلاص يا معلم، مبروك يا عروسة، ألف مبروك يا أبو فرحة، ألف مبروك يا أبو فرحة. وصلي صلي صلي على النبي، صلي واللي ما يصلي صلي. مبروك يا معلم، ألف مبروك يا معلم. عقبالي اتفضلوا. هو انتوا هتقعدوا سايبين المعازيم في الشقه بتاعكم؟ خليهم يستنوا لحد اما الرقاصه والزفه. رقاصه وزفه كمان؟ ايه ده فرح مختار باشا. الله يخليك يا مختار بيه وبارك فيك. لا بايه بقى؟ ايه بيه دي؟ وانا مش زي ابنك ولا ايه؟ زي ابني بس. ما بسش من هنا ورايح اسمي مختار وبس. مختار مبروك يا عروسه. الله يبارك فيك. احنا ليلتنا بيضة. يلا يا فرحة، حبي على ايد ماما ورحبي بيها. استغفر الله يا حبيبتي، اتفضلي اقعدي. اهلا بك يا حاج. هي دي بقى فرحة اللي قلتلك عليها يا ماما. الف مبروك يا حبيبتي. معلش ما تاخذنيش، ما قدرتش احضر فرحكم، بس ملحوقة ان شاء الله بزيارة ببيتي. تنوري في اي وقت يا حاج. طالما باركت لها كده يبقى عجبتك. باين عليها مؤدبة ومن بيت اصيل. طبعا، هو انا برضه هجيب اي حاجه. ربنا يسعدكم يا ابني وينولك يا رب العيل اللي انت بتتمناه. امين يا رب. لا يا سماح فين؟ لسه ما جاتش من المطبخ. ما انا عارف بس بتاكد. اصل انا اتعمدت يا امي اجيب فرحه في عدم وجود سماح عشان ما تزعلش. ما انت عارفه سماح حساسه قوي، وانا لازم احافظ على احساسها برضه. ويا ريت يا ريت ما تعرفش ان احنا جينا. اصيل يا مختار يا ابني. ايوه كده، لازم تحافظ على مشاعرها. بصراحه بقى انت لو لفيت الدنيا دي كلها مش هتلاقي حد زي سماح. معلش يا حبيبتي ما تاخذنيش، الواحد لازم يقول اللي ليه واللي عليه. ورغم ان سماح هتبقى ضرتك، لكن انت اول ما تشوفيها هتحبيها قوي، لان بصراحه ما فيش في حنيتها وادبها ولا طيبه قلبها. وهكرهها ليه بس يا حاج؟ ربنا يديم المحبة ويقدم اللي فيه الخير. تسلم يا حبيبتي، بان عليها مؤدبة قوي. يا حاجة دي نقاوتي، يعني مش أي حاجة. دايما تقع واقف يا مضروب. وأنا مش لا مؤاخذة بس كده، مش هقع واقف ليه؟ ابن الوز عواب. أمال إيه؟ طبعا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا سماح يا بنتي. الحمد لله على السلامة يا سماح. إيه يا حبيبتي؟ جيتي بدري يعني، مع اني لما طلبتك في التليفون قلت هتيجي بعد المغرب. كنت حاسه اني تعبانه شويه فقلت اروح استريح. لا الف سلامه عليك يا حبيبتي، الف سلامه. مين دي يا مختار؟ دي فرحه، بنت ام فرحه. انا فرحه عروسه مختار. الف مبروك. معلش انا تعبانة شوية، هطلع استريح. يعني كان لازم تقولي لها عروسة مختار؟ جرى ايه مختار؟ انت هتستعر مني ولا ايه؟ ما هي كده او كده هتتعرف عليا. ايوه بس كنت همهد لها الاول. الله، ما هي عارفة انك اتجوزت. وطي صوتك، تعرف حاجة وتشوفك حاجة تانية. بس ايه؟ جرى لكم ايه؟ اطلع يا ابني، اجبر بخاطرها بكلمتين، يلا. ده كلام برضو. اعذرني يا مختار، ما قدرتش اتحمل اشوفك واقف جنبها. ما تزعلش مني، انا بحبك. والله العظيم وانا كمان بحبك وبموت فيكي كمان. وفرحه انت عارفه كويس سبب وجودها ايه. كفايه اني عارفه انكوا سوا وانت بعيد عني. مجرد التفكير في الموضوع ده بيجنني. انا حاسس بيك يا حبيبتي. اضطر يركب الصعب. صعب قوي الاحساس اللي انا حاساه ده. ربنا ما يحكم بيه على حد ابدا. ان شاء
شاء الله مشكلتنا هتتحل. أنا آسفة يا مختار، أنا عملت لك مشاكل كتير. أنا اللي آسف يا حبيبتي، أنا اللي آسف إن وجودها تعبك، بس غصب عني والله كانت ماما. حقك حقك يا أخوي. أني مش زعلانة. وهزعل ليه؟ المكتوب على الجبين لازم تشوفه العين. طيب العين دي بقى ممكن تضحك؟ ممكن شوية؟ حاول. مش هتحاولي، هتضحكي وحياتي. تضحكي. فاكرة البت نواشي لما كعبلناها وهي خارجة من الحمام كانت بتستحمى في الطبق؟ ايوه كده. اضحكي بقى، اضحكي، ده ضحكتك دي بتنور لي حياتي وطريقي. اصلك ايه؟ اصلي رحت للدكتوره النهارده انا وهم. وقالت لك ايه؟ هتبقى اب يا سي مختار. اب؟ انت بتتكلمي جد يا بت؟ انت حامل؟ وهي دي برضه حاجه يتهزر فيها يا سي مختار. يا ما انت كريم يا رب، يا ما انت كريم يا رب، اخيرا هبقى اب. يا رب يتربى في عزك ويشيل اسمك ويرفع راسك في السماء يا رب. ده انا هغرقه في العز، هخلي اسمه ولا الطبل في كل مكان. يا ربنا يخليك لي يا اخويا، يا رب ما يحرمكوش من بعض ابدا. اه ده مش ابن اي حد، ده ابن مختار ليل على سن ورمح. اخيرا هبقى اب، اخيرا هبقى اب. يا ما انت كريم يا رب. باركيلي يا سماح، باركيلي يا سماح، هبقى اب، هبقى اب. الف مبروك يا حبيبي، الف مبروك. من النهارده هيبقى لي ذكر ونسل في الدنيا، مش هيخلص ليوم الدين. ربنا ينولك اللي في بالك. اه بس الواد ده لازم يطلع راجل، مش عايل خير يا كده. احنا فين ولما يكبر فين؟ لا ده لازم يتخطط له من دلوقتي. هو انا ابني زي اي حد؟ ابن مختار ليل سيد الناس كلها. ربنا يخليهولك ويخليه لهم. امه ده ايه؟ انت امه؟ لا ما ينفعش يا سي مختار. انا قلت ينفع، انا عايز الواد يتربى بحضنك انت، وان كان على فرحه ما تشغليش بالك، هراضيها بقرشين وتسيبهولك. ده الضنا غالي. غالي ايه؟ واحنا هنتبناه؟ ده ابني. بس امه عايشه وهي اولى برعايته، وانا اعتبرني امه التانيه. يا سلام يا سماح، اهي طيبة قلبك دي هي اللي مخلياني متمسك ان انت اللي تربي الواد علشان يشرب من رقتك واحساسك اللي بعشقهم. ربنا يخليك وما يحرمنيش منك ابدا. ويخليكي ليا يا ست البنات. انا همشي بقى عشان عندي كام مشوار، انا قلت اعدي بس عشان اديك البشرة دي. تعيش يا اخوي. تعيش يا حبيبتي. لا اله الا الله محمد رسول الله.